السلام عليكم. معاكم مؤية. ان شاء الله هنعمل مع بعض ورشة الوردة. تمام. هما 3 وردات، وردة 2، وادي الوردة التالتة. تمام. الوردة دي ودي وحدات، واحنا بنجمعها. تمام. هنحتاج خرز اخضر عشان الفرع، هنحتاج سلك، تكون سلكة تخينة شوية يعني عشان تتحمل معايا. وهنحتاج خرز مقاس 8، وهنحتاج خرز مقاس 6. طبعا الالوان اللي انت حباها واللي انت عايزاها. تقدري تشتغلي بفتلة واحدة، تقدري تشتغلي بفتلتين، برضو اللي انت عايزاه واللي انت تقدري تشتغلي فيه اكتر. اول حاجة هنعمل الوحدة بتاعة الورد الكبير. هي وحدة واحدة، الوردة دي والوردة دي بتتعمل بنفس الوحدة. هي بتفرق معايا بس في التركيب. تمام. هعمل 12 واحدة، درجات ألوانهم واحدة، يعني مش واحدة. يعني مثلا ايه، انا هنا عاملة الروز في الأحمر، تمام، التانية عاملاها روز في أحمر في روز، يبقى هنعمل واحدة لون. تمام. 12 ورقة، والتانية هنعمل 8 ورقات لون تاني عشان يختلف ما بيننا. يعني ايه، الوردة ان الوردة دي تبقى لون والوردة دي تبقى لون. نسمي الله. هاخد 5 خرزات، 2 3 4 5. وعشان نكمل بقية الورشة سوا نعمل الورق، وتبعتولي الصور بتاعته على الجروب عشان نشوفها مع بعض. طبعا هنعملها بغرزة برضو اللي يريحك، عايزاه بغرزة العقدة ماشي، عايزاها بغرزة عادية ماشي. المهم عندي في الاخر الورقة، وكل واحدة فيكم حسب ما بترتاح في طريقة شغلها. تمام اهي، وادخل العقدة جوه كده. عملنا ادي واحدة. هنعمل التانية. هحط، لو انا بشتغل بفتلتين المفروض ان انا بحط الخرز بتاعي في ايدي اليمين. تمام. سيان اي مكان انتي بتحطيه الاتجاه بتاعه فيه. هحط خرزتين في ايدي اليمين وخرزتين في ايدي الشمال. تمام. في الغرزة التانية، وهنزلهم برضو الاتنين اهو لتحت. تمام. وهعمل العقدة بتاعتي واطلع من واحدة. الاتنين هيطلعوني من نفس يعني نفس الاتجاه، يعني سواء طلعت من اليمين او من الشمال هيديني نفس النتيجة. تمام. كده بقيت ايه، الخيط بتاعي طلع اهي. ادي الغرزتين الخماسية بتوعي، الخيط بتاعي الفتلتين طالعين من الخرزية من هنا. يعني ادي النص، ادي واحدة، ادي التانية، يعني اول واحدة على الحرف. سواء انت برضو قلت زي ما قلنا شغالة بفتلة واحدة او بفتلتين. بعد كده هاخد واحدة خرزية كبيرة. تمام. 4 اللي هي مقاس 6. بعد كده هاخد ال4 خرزات اللي هم مقاس 6. تمام. وهاخد تاني واحدة كبيرة واعمل لها العقدة، واخد الطرف التاني من تحت. تمام. واسحب العقدة جوه الخرز هتديني الشكل ده. هعدي على الخرزاية اللي بعدها. تمام. الفتلة اللي هي تحت دي طبعا احنا عارفين يا دوبك احنا بنعدي بيها بس بالخرز. هاخد اول حاجة بقى 4 خرزات مقاس 6. 2 3 4. وهاخد واحدة اللي هي الكبيرة. تمام. واقفلها على الفتلة التانية بالشكل ده.
طبعا اشد ايدي كويس، انا مش عايزاها طريه ومرخيه، لا انا عايزاها مشدوده عشان تبان معايا وانا بقفل الورده. تمام، عديت اهو من تحت. هرجع تاني اخد 4 خرزات، وواحده كبيره. تمام، واقفلها تحت. بالشكل ده. اعدي على اللي بعدها. كده انا عملت كام ورقه؟ 1 2 3. هعمل الرابعه. تمام، برضو نفس الحكايه. هاخد 4 خرزات، يبقى هي اللي بتختلف عندي ايه؟ هي اول واحده بس. ادي ال4 خرزات، وادي خرزايه من تحت. تمام، اهي كده انا خلصتها. خلصت اول ورقه معايا. شايفانا هي نفسها بتدي اعوجاج لنفسها اهي. تمام، هعمل من دي 12 واحده. تمام، لونين، او شوفي حسب الوانك بقى زي ما انت بتحبي. وعايزه اعمل 8 تانيين مختلفين في الالوان، يبقى مره 12 ومره 8. طبعا كده المفروض ان انا هدخل الخيط اهو ما بين الخرز بتاعي، ابعد بعيد شويه واقفل الورقه بتاعتي. لو الخيط بتاعك سميك وبيتحشر جوه الخرز، مش هيتفك منك يعني، ممكن تمشي جوه الخرز بس. انما لو الخيط مثلا لا بيتحرك، لا يبقى انا لازم اعمل له عقده كده عشان اضمن ان هي ما تفكش معايا طبعا وانا بقفل الشغل بتاعي. ادي طرف. تمام، انا بحب لما بشتغل استخدم خيط ارفع من الخرزية نفسها. ليه؟ لان ممكن احتاج واحدة زي دي اساسا فيها عقدة، فلو فيها العقدة مصدرة او كبيرة مثلا جوه وقافلة معايا الخرزاية، يبقى مش هتعدي منها مرة تانية. تمام، انما لما تبقى العقدة ينفع يعدي جنبها الخيط مرة كمان، هتريحكم جدا في الشغل، في اي شغل كنت بتعمليه. العقدة طبيعي مفروض ان هي بتشد الشغل، بس مش عايزاها تشد الشغل وفي نفس الوقت تضايقني لو انا احتجت المكان ده تاني اعدي منه. تمام، نعمل ال 12 ورقة وال8 ورقات ونكمل بقية الشغل. تمام، حابة تفرديها هي مفرودة، حابة تديها التقويسة بتاعتها، بس هي طبيعي ما طبق هتلف معاكي واحنا ان شاء الله بنقفلها كده. احنا هنعمله الفرع بتاعنا اللي احنا هنركب عليه الورق اللي احنا عملناه للوردة. هاخد 6 خرزات، 2 3 4 5. ادي 6 خرزات. تمام، هنزلهم طبعا جنب بعض، سواء شوفي انت عايزه تشتغلي بالفتلتين او بفتله واحده اللي يريحك. تمام، واعمل لها العقده، واعمل كام واحده بنفس الطريقه، اعمل 3 واقفل بالرابعه. هاخد 3 خرزات في ايدي اليمين وخرزتين في ايدي الشمال، واحنا معانا واحده من الورده الاساسيه من تحت، يبقوا كده ال6 خرزات. تمام، هقفل بيهم، بقفل طبعا
باللي عددهم اكتر اللي في ايدي اليمين. كده بقى معايا 2. نعمل التالتة. 2 ادي كده 3 خرزات في ايدي اليمين، وادي خرزتين في الطرف الشمال واقفلهم برضو. تمام كده انا عملت 3. انا عايزه اقفل بقى بالغرزه اللي جايه، يبقى هاخد خرزتين واجي قصادها بالظبط واعدي من نفس طبعا اتجاه الفتله في اليمين او في الشمال. اهي كده انا شغاله اللي في ايدي اليمين، وهعدي من اليمين للشمال، واجي برضو بنفس الطرف في ايدي اليمين احط خرزتين تاني، واخد الطرف اللي في الشمال واقفل بيه بالشكل ده. عملت عندي دايرة من 4 غرز. هاجي بالطرف الشمال اعدي من خرزاية، هلاقي عندي الفتلتين بتوعي كده طالعين ما بين خرزتين، اللي هما الخرزتين اللي ما بين الغرزة والغرزة. تمام هاخد خرزتين 2 بس، خرزتين 2. تمام واقفلهم مع الخيط اللي في ايدي الشمال. خرزتين 2 واعدي من خرزتين تاني، تمام واخد خرزاية واحدة بس في الخيط بتاعي، خرزة واحدة، واقفل برضو الغرزة بتاعتي، واعدي من خرزتين، تمام واحط برضو خرزاية واحدة واقفل الغرزة. كده قفلت معايا. تمام هعدي بالخرزاية اللي جنبها اهي عشان اقفلها كلها مع بعضها، يبقى الخيط ايه محاوطها كلها بالشكل ده اهو. كده خليت الطرفين الاتنين بقوا مع بعض في خرزاية واحدة، هربطهم ببعض. تمام واقص الخيط بتاعي، بقت معايا بالشكل ده. طيب عايزين نعمل الفرع السلك بتاعها. هجيب سلك حوالي 2 ملي او 2 ملي ونص، يكون افضل، المهم يكون ناشف. تمام عشان يبقى واقف معايا. طبعا بتعملي بقى طول الفرع اللي انت عايزاه، يعني براحتك في الطول بتاعه، انت اللي بتتحكمي في الطول. هاجي من فوق من هنا واتنيه تانية كده عشان الخرزاية تصدر فيها، واخد خرزاية. تمام هنزل بيها من النص، فالخرزاية دي هتخليها تصدر معايا. افرد كده الفرع بتاعي وابدأ ان انا ادخل فيه الخرز الاخضر، طبعا بالطول بقى اللي انا عايزاه للفرع.
عاملاه كله بالخرز الاخضر. بالشكل ده. طبعا المفروض ان احنا مجهزين الورق اللي احنا اشتغلناه. قلنا هنشتغل 8. تمام. و12 كده انا وصلت لحد الاخر. هجيب اخر الطرف اللي تحت اهو، هتنيه برضو هبرمه كده واشد عشان ازنق معايا الفرع ده ما يبقاش مرخي وطري. تمام. اشد كده ايه على قد ما اقدر عشان يبقى ناشف. ولو في ممكن طبعا تشتغليه باللي هو ورق الكوريشة الاخضر. انا اسفة. تمام. يعني لو مش عايز تحطي له خرز ممكن تلفيه على السيخ بتاعك ده او على الفرع ورق الكوريشة الاخضر بعد ما تعمليه، بس تحطي خرزية من فوق وخرزية من تحت عشان تصدر برضو فيها وتبقى ناشفة ما تعملش. ده الفرع اللي احنا هنثبت عليه اهو الوردة. تمام. كده هنيجي لمرحلة ان احنا هنقفل الورق بتاعنا اللي احنا عملناه. تمام. دي اول وردة اللي هي مفتوحة، هيبقى عدد الورق بتاعها 8 ورقات. ماشي. انا افضل ان انتي تشتغليها بالابرة وبفتلة واحدة. هربط الفتلة من تحت بالشكل ده. تمام. هاخد خرزاية. انا عندي الورقة بتاعتي من هنا فيها خرزتين هما تحت اللي هما جنب بعض. تمام. هعدي من واحدة والتانية كده، واخد خرزاية تانية. تمام. اهي بعدي هنا بشتغل على خرزاية خرزاية. تمام. هعدي الخرزاية اللي بعديها اهي. الخيط بتاعي طالع من هنا اهو كده. الخيط بتاعي طالع من هنا، حطيت خرزاية. تمام. بعد كده شبكتها في الاتنين اللي فوق وحطيت خرزاية تانية. هسيب اهي، هنزل العين اللي بعدها على طول، ما بسيبش خرزة. تمام. اهي تبقى بالشكل ده. يعني يعتبر لو انا بصيت لها كأني اشتغلت خماسي على واحد. تمام. عن معايا الخرزية الخضراء وخرزية يمين وخرزية شمال، ومعايا الاتنين بتوع الورقة نفسها. هاجي اخد برضو خرزاية. تمام. واخد الخرزتين بتوعي من هنا. تمام. ما انساش ان انا طالعه منين بعد الخرزايه اهو. هنزل في نفس الخرزايه بتاعت اخر واحده في الورقه اللي فاتت اهي، واخد الخضره اللي تحت واعدي الخضره اللي بعدها. تمام. واشد الخيط بالراحه بقى ايه واحنا بنتعامل، عشان دي ورقه ورقه والخيط بيفضل ايه يتشبك مننا كده اهي. بصوا شكلها اهي. طبعا في جزء من الورقه بقى جوه، بقى تلاقي ورقه ركبت على ورقه بالشكل ده. هكمل كل السطر بنفس الطريقه. اخد خرزايه واخد الورقه واعدي من الخرزتين. تمام. وارجع على اخر خرزايه من الورقه اهي. ماشي.
واعدي من الخرزية الخضراء اللي تحت واللي بعدها، وانزل كده الورقة بتاعتي بالراحة واشد ايه الخيط بتاعي. تمام، دي شكل زي ما احنا شايفينها كده. تمام، همشي كل الوردة بتاعتي، احنا بنشتغل على الدايرة اللي فوق دي. بعد ما بخلصها تمام كده، المفروض ان انا مثلا ايه خلصت التركيب بتاع الورق بتاعي كله. هاجي من فوق حسب اللون مثلا اللي انا عايزه احطه، براحه كل حد فيكم يعني، انتوا حرين. هاخد 3 خرزات. انا قفلت الورقه بتاعتي، قفلتها. عايزه تعملي الحكايه دي قبل ما تشتغلي الورق، مفيش مشكله. هنزله اهو لتحت. عندي هنا فوق، ثواني، عندي فوق هنا طبعا الدايره التانية بتاعتي اهي، ملناش دعوه بالورق ده. عندنا الدايره بتاعتي اللي انا عاملاها. طبعا احنا بنشتغل ما بين الدايره والدايره كده. تمام، هاخد على الاتنين دول اللي هم بيبقوا معايا حرف الفي، هاخد 3 خرزات. هعمل خماسي على 2 عليهم كلهم عشان يقفل معايا، وما يبقاش ايه الفرع الاخضر ده من فوق باين منه حاجه في الورده اللي هي 8 ورقات. في الورده اللي هي ايه 8 ورقات. بعد كده هاخد خرزتين. تمام اهي، واعدي الاتنين اللي بعدها لحد ايه ما اقفلها كلها. ادي الخرزتين. طبعا الفرع الاخضر اللي احنا عملناه ده، الفرع ده ثابت في وردتين. تمام، بعد كده هعدي من اخر خرزتين واطلع من اول واحدة روز عشان اقفل السطر بتاعي، واحط خرزاية واحدة بس بالشكل ده. طبعا لو انت عشان ما يكعبلكيش كده في الورق، ممكن تعملي الحكاية دي الاول، يعني قبل ما تعملي ورق الشجر بس كده. تمام، ممكن تحطي بقى خرزاية مختلفة، لون تاني مختلف من فوق عشان تدينا ايه بوز كده من فوق الخرز. تمام اهي بس، ونقفلها كلها بنفس الطريقة زي ما احنا شفناها من تحت كده. احنا هنقفل الوردة التانية اللي هي 12 ورقة. تمام، هعمل لها نفس الفرع بتاعي اللي احنا عملناه المرة اللي فاتت، بس مفيش الطربوش اللي موجود فوق. تمام اهي، دي هتلاقوها كثيفة شوية عن الوردة التانية. طبعا دي 12 ورقة اهي. شوف هنعملها ازاي، برضو سهلة ما فيهاش حاجة. الفرق ما بين الوردة دي والوردة دي في تركيبها، ان احنا لو خدنا بالنا الوردة دي كل ورقة ملتصقة بالتانية، تمام، ماسكين في بعض. الوردة دي هتبقى كل ورقة منفصلة عن التانية، مش ممسوكين ببعض. نشوفها برضو. هنعمل الخيط والإبرة بتوعي. تمام اهي، اطلع كده ما بين الخرزتين. تمام، اخد خرزاية واجي برضو هنا اخد الخرزتين. طبعا اتجاه بقى الورقة دي انا اللي بتحكم فيه، يعني اما وانتي بتركبيها لو هي كده هتجيبيها كده مش مشكلة يعني. هاخد خرزاية تانية اهي، هقفلها زي كأني بقفلها بقى المرة دي سداسي. الفتلة طالعة اهي من هنا من ناحية دراعي الشمال، هعدي ادي خرزة 2 اهي كده واقفلها. شايفينها كده كأنها ايه سداسية، بس خلي بالنا ان دي سداسية في القلب بس، جوه من بره هشتغل على خرزاية خرزاية واعدي من خرزتين. تمام،
مش هشبك حاجة في التانية. هاخد خرزاية واخد الورقة بتاعتي اهي، واخد خرزاية تانية. تمام. وانزل برضو على الخرزتين بتوعي، ماليش دعوة بالورقة دي، خلاص انتهت بالنسبة لي. حتى لو شايفاها طرية كده، يعني الخيط مش مشدود، مش مهم. بعد ما تخلصي السطر شديه كله، اسحبيه كله فتلة واحدة. تمام اهي كده، كل ورقة منفصلة عن التانية. وعدي للخرزتين اللي بعدها، وياخد خرزاية، اخد الورقة بتاعتي بالشكل ده. تمام. اخد خرزاية تانية. تمام. وانزل برضو على الخرزتين اللي تحت اهو. كده عملنا كام ورقة؟ 3 ورقات. فاضل عندي رابع ورقة. اعدي من الخرزتين. تمام. لو انا ايدي مش شادة، بعد ما اخلص السطر خالص اشد براحتي عشان ايه ما يضايقنيش بالشكل ده. وياخد الخرزاية التانية. تمام. وانزل اعدي من خرزاية واحدة بس من تحت، واشد براحتي. ممكن اعمل طبعا دي منفصل، يعني ايه، اقفل الخيط بتاعي اهي، شايفين شكلها؟ تمام. ممكن اقفله عشان ايه ما يفضلش رايح جاي معايا، اثبته كده مرتين ولا حاجة كده عشان يثبت معايا الخيط، ما يروحش ويجي معايا، عشان لما اشتغل السطر الجديد ما يضايقنيش ويفضل كل شوية يتفك بالشكل ده. طيب هاجي اشتغل بقى الدور التاني اللي هو تحت. هشتغله فين؟ على نفس الخرز الاخضر اللي انا كنت شغالة عليه. احنا بنشتغل على السطر اللي فوق بس هشتغل المرة دي على خرزاية خرزاية، وهشبك بنفس الطريقة. هاخد خرزاية. تمام. واخد الورقة بتاعتي اهي، واخد الخرزاية التانية. تمام. انا معدية اهي من خرزاية تحت خضراء، الفتلة بتاعتي يعني طالعة اهي من هنا. هعدي من واحدة بس، مش خرزتين 2 بالشكل ده. تمام. وعدي الخرزاية اللي بعدها، برضو واخد خرزاية يمين، واخد الورقة بتاعتي، واخد خرزاية تانية. تمام. انا كنت في الوردة اللي فاتت بشبكها الورقتين في بعض، لا انا هعدي من الخرزاية الخضراء على طول بالشكل ده. كل ورقة اهي لوحديها. هكمل بقية السطر بتاعي كله بنفس الطريقة على خرزاية خرزاية. طبعا هي باينة اهي الكوبري بتاعها. تمام. اول ما بركب اللي تحت بيرفعوا الورق اللي فوق، وبتبقى كلها زي كده. تمام كده. يبقى احنا عرفنا الوردتين دول. فضل الوردة التالتة نعرفها برضو مع بعض. هنعمله مع بعض ان شاء الله الوردة دي. تمام. ان شاء الله سهلة، ما فيهاش اي حاجة. اول حاجة هاخد 3 خرزات. حطيته فين؟ السلام عليكم، معاكم مؤية. ان شاء الله هنشتغل مع بعض في الوردة دي، ان شاء الله تكون سهلة ما فيهاش اي حاجة بأمر الله. اول حاجة هاخد 3 خرزات اخضر زي ما قلت قبل كده. تشتغلي بفتلة او بفتلتين دي حاجة ترجع لك حسب ارتياحك انتي في شغلك. تمام. هاخد 3، هنزل بيهم طبعا لنص الخيط بتاعي، واقفلهم مع بعض بالشكل ده. هاخد
خرزاية خضراء. تمام. واتنين لون مختلف اللي هو لون الوردة نفسها. هتبقى معايا من لونين، لون في الإطار بره ولون داخلي للوردة. بعد كده هاخد كمان واحدة خضراء، يبقى أنا كده أخدت 4 خرزات أخضر ولون الوردة وخرزاية كمان خضراء، وهقفلهم على الخيط بتاعي تحت على خرزاية واحدة من تحت. تمام اهي. هاخد الطرف اللي من ناحية الخرز الأخضر تحت اللي هي تبع ايدي الشمال وأعدي من خرزاية. تمام. واخد خرزتين لون الوردة وخرزاية خضراء واقفلها برضو على الخيط تحت. بالشكل ده. هاجي اخد الطرف اللي تحت واعدي من الخرزاية الخضراء اللي باقية، واول خرزاية خضراء انا اشتغلتها. تمام اهمت كده، واخد خرزتين لون الوردة واقفل الدور بتاعي. تمام. هتبقى معايا بالشكل ده، هتديني 6 خرزات. مكان ما الخيط بتاعي زي ما هو كده طالع، المفروض ان طالع همت من هنا من الخرزاية دي. تمام. تحتيها في خرزاية واحدة خضراء اهي، شايفينها طالع منين. هاخد خرزاية لون الوردة بتاعتي، خرزاية اللي هشتغلها على الإطار، وخرزاية لون الورد، يعني 3 خرزات ومعايا خرزاية تحت يبقوا 4 خرزات. نركز بس في ترتيب الألوان. تمام. عايزة تعمليها كلها سادة وبعد كده تبقي تشكلي انت براحتك اللي يريح. هاخد الطرف اللي تحت واعدي من خرزاية واحدة. تمام. واخد واحدة اللي هي لون الإطار وواحدة لون الوردة واقفل الغرزة معايا. تمام اهو، رباعيتين 2 ما بين الورقة والورقة. هعدي من خرزاية واحدة. تمام. واخد 3 خرزات. هاخد خرزاية معلش اللون بتاع الإطار من بره، وخرزتين لون الوردة، يعني 3 خرزات، يعني الغرزة دي تبقى خماسي على 1. تمام. بعد كده هعدي من خرزاية وهاخد ال3 خرزات بتوعي كلهم لون الوردة. تمام بالشكل ده اهو. بعد كده هعدي من خرزاية وهاخد برضو ال3 خرزات كلهم لون الوردة. كده انا وصلت لاخر واحدة. هعدي من الخرزاية اللي تحت اهي، واعدي من اول واحدة واقفة معايا، واخد خرزاية. خلي بالكوا شوفوا اتجاه ايدي فين. اخد خرزاية لون الوردة وخرزاية لون الإطار.
واقفلهم مع بعض بالشكل ده. ده كده اول دور معايا. همشي بالخيط بتاعي، ارجع لورا. تمام، دي الفتلة الشمال اهي، هرجع لورا غرزة. تمام، اهي كده بقت الفتلة الشمال مكان الفتلة اليمين. شوف انا طلعت منين. دي اخر واحدة عندي اللون الاطار اللي بره. هطلع الفتلتين بتوعي بالحرف الفي اللي بعدها اهو، يبقى الفتلتين طالعين من هنا. تمام، هعكس الشغل، يعني هحط الخرز في ايدي الشمال. تمام، وهقفل بايدي اليمين. هاخد خرزتين لون الاطار، وهاخد خرزتين لون الوردة. تمام، واقفل الغرزة بتاعتي. هقفلها هتبقى ايه؟ سداسي على 2 اهي. دخل العقدة في النص كده. تمام، وأعدي بالطرف اليمين بتاعي من خرزتين 2 اللي هم عاملين معايا حرف الفي. تمام، وهاخد في الطرف اللي في ايدي الشمال 3 خرزات لون الوردة، وأقفل الغرزة بتاعتي.